السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم أنا وأختي بنلعب الهروب من الطفل المجنون. حطوا لايك واشتراك ولا تنسون تفعلون الجرس، ويلا نبدأ. يلا تعالي. لا أنا نسيت أدوسه. اوه لازم اجمع الدبدوب يا جماعة، شوفوا. ايوه صح، جمع 7 منه، هذا هو المطلوب. يا أخي تكفين اليوم لا تكونين نوبة، تكفين. ما عليك خلاص، احترافية أنا. فوتني. واو وش ذا العالم الغريب؟ ما أدري شكله عالمه. okay يا جماعة نعديها بكل سهولة. يا سلام. ايه بكل سهولة. انتي تعدينها بكل صعوبة. لا أنا طحت. يا جماعة تنمر علي. أكيد يعني ما أتنمر على المنوب. أدري. كنت بطيح. فاعل دي نوت نوت double jump. لا يا جماعة طحت. يا جماعة أنا بسحب عليها وبين هالفيديو أسرع منها. أقول لكم ليه؟ لأنه هي تطول يعني، والله ما أدري كيف أشرح، بس المهم بتخطاها يعني بتخطاها. يا أخي نط، خلصنا. okay هذه بتنكسر فننط عليها بسرعة. لا يا جماعة ما أدري كيف طحت ترى في أحلامك. أوه يما يا جماعة ركبت فوق المدفع ورماني لين هنا. ممكن تنتظرني؟ لا ما انتظر المنوب. يما مين ذي؟ طب هذه كيف ألعبها الحين؟ أنط من هنا؟ يما يا جماعة وصلت لين الطفل المجنون. انتظرني. طيب بستناك. لأن أبغى أشوف معاك يعني. تمام يلا بجي. يا الله بقت ساعتين. وجيبي بحلل لك اياها سريع. تمام يلا. شوفوا يا جماعة. عاد نقرب منه. يلا شوف شكله. يلا تعالي. لا يمسك. اجري. وينه؟ قاعد يجري وراك. يا راسي والله هذا. بسرعة عدي. قسم بالله جاي. يما يا جماعة لا مسكني. أما عاد. وات والله ما أدري كيف. أحسن تستاهل يا. إن شاء الله ما يجيني. آخر مرة استناك تشوفين. افتح. تبي تمسكني؟ تخسي. يلا صيح. يلا انتظرك أنا هنا. تعال. no. يب. دقيقة بس بعلي صوت اللعبة شوي. okay يما دخلنا فمه. يلا الحين بنتظر. شوف جاء. يما لا اتفحم. لا وش ذا الحمض الكيميائي يا شيخ؟ حق البطن. يو خلاص على طول يموت. يلا نطي. خسرت بعد. دزي تخطيتك ترى. نوبة تتسولف. أنا مشكلتي أنط قبل الموعد. تتسولف الله أكبر يا أخي. لا أكلج كذا ليه؟ قهر يا جماعة. okay نعديها بكل سهولة. يا أخي والله إنك انتظرني. أنا انتظرتك ما عمري قد شفت. الله لا ماني مستناك. الله ذي. لا طب أنا إلى الآن جمعت دبدوب واحد. تعال أنت فاتك الدبدوب اللي هذا ما أخذته. ارجع. برجع. لا ما أقدر أوصل والله ما أقدر، بس يلا عادي. إيش فرق الدبدوب؟ لا. المرحلة. المرحلة. ما يمديك تنهي ال game كله إلا إذا جمعت الدبدوب. يا أخي أتوقع هذه الرئة والله ما أدري أنا. قسم بالله مو معقول يا جماعة. أتوقع ذي عظمة الظهر ولا والله ما أدري أنا الصراحة. يا جماعة بدينا المرحلة سريع ونرجع لكم. إيه ألقاك بعد دقيقتين. تكفى ساعدني تكفى. يطقطق علي. أكيد يعني في أحد عاقل ما يطقطق على المنوب. يا جماعة لمست ذي تموتني. طيب يمكن متابعينا في واحد شايفني noob. يا جماعة بيطلعنا فوق ذا. دوس. دقيقة. وش هو ذا؟ نفس escape the سجن. أتوقع نفسه. yep. okay يا جماعة كذا يكون عديناها. بسرعة. من بطنه. يو وش الكرة في هنا؟ كانت جاية. والله صار عندي سرعة كثير. يلا يا جماعة، الحين بعديها بكل سهولة. يلا نط ونط، إيه كذا وكذا. 1 2 3 4 5 و6، وكذا يكون عديناها. يلا ايش ذاك شكل عمود الفقري. يو أنا وصلت للنهاية. انتظرني يا أخي، يا الله، يبيلك مرة مشوار. يا جماعة استناها ولا أنا أسوي لها المراحل؟ يلا بنسوي لها. لا بالغلط أخذت السلاح. والله يا جماعة مو تصنع، والله. عفوي. ايش دخل؟ انقلع وين انقلع نزلنا؟ بس عشان ضاع. استنى أختي ذي من المرة مرة نوبة مرة. تعال دق علي. طيب رقمك. 05. يا الله في تتصل وربي. آلاف الساعات. وحشتني. قال لك. وش ذا المكان؟ شوف البيبي. تعال خذي ذا. يلا بسم الله. وين؟ okay انقلع. تعالوا بس. No more stupid babies. اذبح. يما ذا قاعد ينطنط. هاي جاء من وراي. لا انقلع يا شيخ انقلع. يلا موت. يما ينطنطون بعد صح؟ ايه والله في واحد كان ينطنط. الأحمر. ايه. يلا يا بحث موت. ترى يا جماعة ذي من أول مرة. لا هذا وشو؟ okay يا جماعة اكتشفت انهم ما يجون من ذا الطريق، فودع ودع ودع. هاي لا قسم بالله كيف ما لمسته؟ يما يما وشو؟ يما ذا لي نطنط. yes فزت. يو ذولا. أتوقع فزت. خليني أطلع فوق. اصبري يا اخي استنيني. ما خلصت؟ ايوه. okay يا جماعة. ايش قاعد تطق عليه؟ تعال أنا بطق عليك. بالله شوفوا شكله. الله يا جماعة خلصت. تعال نطلع فوق يلا. طيب. تعالي اطلع فوق الدرج. طلعت بس انت وين رايح؟ يما يا جماعة. Let's go. okay راح نركب السيارة ذي. اصبر طحت انا. طيب انا شغلتها خلاص، انا قد اني رحت. يلا خلاص انا ركبت. هاي يما. هذه سيارتي ولا سيارتك؟ ما ادري. طيب وين رايحين؟ دقيقة انت وينك؟ انت اللي هناك. انت ليش انا قاعد الوح هناك؟ ايش ذا؟ شوفوني يا جماعة. اي والله حتى انا قاعد المح هناك. لما تلمح نفسك ولا؟ ايه قاعد المح. يو يا جماعة. وصلنا لل map، فزنا صح؟ ايه. يا اخي شيلوا ذا من يدي. وشو ذا؟ شيله. وش تسوي هنا؟ انا شلته. كيف اشيله؟ يو يا جماعة روحي هنا. ايوه لا يا جماعة هنا في jump و speed، فاحنا اخذناهم كلهم. تعالوا دقيقة. يو يا جماعة نزلت تحت بالغلط. wow دقيقة بنط يا جماعة عشان أوريكم شخصيتي من أقرب. يا جماعة أنا طحت. دقيقة بسوي respawn. خلصنا طيب. اي بس أنا طحت هناك بالغلط، يعني طحت بالأرض. okay. تعال دوس هنا. اي أعرف. يما يا أكره السرعة. okay يا جماعة وكذا يكون انتهى الفيديو. أتمنى يكون عجبكم. حطوا like واشتراك وكل شيء، فعلوا الجرس وبس والله سلام. شوف هذه أنا فزت. يلا مع السلامة. سلام.